دعاء رزق. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.